الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله باذن الله هنعمل مع بعض صينيه فراخ بالبصل. هنسمي كده بسم الله الرحمن الرحيم. انا معايا فرخه غسلتها ونضفتها وقطعتها 4 زي ما انتم شايفين. الاول حاجه هحط لها ملح وفلفل كده على الوش، وهدعكها بالملح والفلفل الاسمر كويس. زي ما انتم شايفين كده. هنسمي بسم الله. ومعايا بصل مقطعاه حلق كده، ومعايا طماطمايه واحده، ومعايا كام قرن فلفل رومي. وهنسمي كده بسم الله الرحمن الرحيم. ادعك الفراخ بالملح، دعكتها كده بالملح. هنسمي بسم الله ونطلع على البوتاجاز بقى، نحط حاجتنا كده على البوتاجاز ونشوف هنعمل ايه. معلقه سمنه، بسم الله كده، ومعلقه زيت، تسخن بقى معايا كده. تسخن بس. انا اديت للفراخ كده تسبيحه كده تمام، وهطلعها. بصوا بقى، كمل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. مكان ما حمرت الفراخ كده هنزل بالبصل. هشوح البصله وكرملها كده معايا ونكمل كده. البصله معايا دخلت كده مرحله ان هي تدبل. انزل بقى بالفلفل والطماطم. بجد والله ريحه تحفه. هحط بقى التوابل بتاعتي. هحط حبهان مطحون، ورق غار مطحون، والملح والفلفل وال7 بهارات. تمام. رشه قرفه، رشه جنزبيل صغيره، وثوم باودر، وال7 بهارات، والملح والفلفل. انا ما حطيتش ملح كتير لان انا متبله الفراخ بملح. دي البهارات بتاعتي بس. هنسمي كده بسم الله وهنسيبها كده شويه. بقى كان عندي حتتين بانيه، قلت احطهم بقى بالمره مع الكبد والقوانص، يعني هي تبقى محتويات الفرخه كلها معاها يعني كده. تمام. احطها بقى في الصينيه وادخلها الفرن. بصوا حبايبي، انا هنا بنزلها في الصينيه كده زي ما انتم شايفين عشان ادخلها الفرن.
بصراحة ريحتها تحفة والله، ريحتها جميلة جدا. بصوا بقى بصراحة هي مخدتش وقت خالص. هنعمل ايه بقى دلوقتي؟ هنرص الفراخ كده، بسم الله. وهندخلها الفرن تستوي بقى كده معايا. اضيف لها كوبايه ميه، وهدخلها الفرن دلوقتي معاكم. حطيتها كده بالفويل، هدخلها الفرن بقى كده دلوقتي تستوي. وبعد ما تستوي هشمعها تحت الشوايه فرن، وهدهنها، هدهن وشها كده فراخ. دي معلقه كاتشب، ودي صويا صوص، حط عليها شويه كده، وده دبس رمان، حط منه شويه برضو، زي ما انتوا شايفين كده. اقلبها، اجيب بقى صينيه من الفرن وهدهنها واحطها تحت الشوايه. ادهنها كده وادخلها الفرن تحت الشوايه. يا ما شاء الله استوت خلاص معايا. الصوص بتاعها ده بقى جميل جدا، حط على رز ابيض، على مكرونه، بس بجد تحفه، وريحتها جميله. الصوص اللي احنا عملناه، وهدخلها تحت الشوايه. والله خلصت اهي واستوت معايا وبقت تحفه وجميله جدا. وجربوها وان شاء الله تعجبكم قوي. وهعملوها مع رز، مع مكرونه، مع رز ابيض، بألف هنا وشفا على قلبكم. وما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب في القناه.